ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه النهارده؟ دلوقتي احنا هنعمل دلوقتي تحدي جامد، تحدي الحلو ضد الحار ضد الحامض. فده احنا جايبين ايه الحاجات مجهزينها. فدلوقتي احنا هنبدأ التحدي وهنبدأ ان احنا ايه نقلب الورق، نبدل الورق عشان نعرف نبدأ التحدي. يلا بينا. لا ثانية بس هنجيبها ونيجي يا شباب. ظبطنا الدنيا. يلا اختاري ورقة. يلا اختاري ورقة. ده ماشي اخترتي دي؟ ده حلوة. جالك حلوة يا محظوظ. جالي حامض للأسف. ايوه الورق. حط لي ورقة وهاجي. وي يلا خدي. انا لا شم بس لسه انا بحبها. خلاص براحتك. يلا انا طبعا جالي حامض. خد ثانية. طب انا هفتحها ازاي دي؟ محتاجة مقص. هجيب مقص وهاجي. مع سيرة دفو. جبت المقص. يلا نفتح. بستنيك لما انت تفتح. يا لا ده لسه متفتحتش. دوق. لا ثانية، نسيت اقول لكم على حاجة. الجايزة بتاعت التحدي. ياي بسم الله. يلا ثانية بتاعتك اصلا مفتوحة. يلا طلعي. يلا بسم الله ندوق. مين اللي هيدوق الأول؟ انا مش دوقي. حلوة أكيد حلوة. يلا شوفي. حمضة. أعمل إيه بقى؟ على فكرة اللي هيخلص الأول هو الكسبان. الله لازم خلاص هتعمل ياهات. بس طعمه وحش. قربت تخلص يا جماعة. كسبان. يلا بينا على الجولة اللي بعدها. تمام. يلا بينا بقى ايه على الجولة التانية. يلا بينا هنقلب الورق. انا اللي هختار الاول بقى. انت هتختاري ايه؟ عايزك تختاري الاول. اختاري يلا. ده يلا نشوف جالك ايه. حلو. يا محظوظة. تاني حار. احسن يا ولد. حار يا جماعة. يعني بقى هتبقى الورق. هناك الورق وهاجي. حبي تطلع لك حلو. خد يا محظوظ. حلوة طلع لي حار. محمد افتح لي. بس شوفي الجل بتاع الصفرة دي. شديها. هذا فتحت. بص ثانية كده. دي البتاعة بتاعت بتاعتي التزيين. انا هفتح. شكله جامد. الزولة. طب شوفوا بقى شكله من جوه. اوه طب ثانية عشان بس مش هيبقى شكله شكل الواحدة. اوه مين اللي هيدوق الأول؟ ماشي يدوق. هدوق بقى. يا جماعة حار.
حر يا جماعة. انت بتهزري بقى. انت بتهزري. طب دوقي. اصبري انا هخليكي تدوقي. يلا يلا الجولة اللي بعدها. شكلها هتاخد الجايزة ولا ايه؟ يلا انا هكسبك اهو، بس اجيب لي ورقة. هي يلا يلا بسم الله. يلا نطبق. يلا اختاري ورقة. اختاري ورقة. اختاري ورقة. تعرف ايه؟ حلو. هختار ده. حر برضو. احسن. انت هتفوزي بالجايزة ولا ايه يعني؟ انت مولعة الدنيا. يلا انا محظوظة. اديهولي. تعالي تعالي. هحككم. روز. يلا يلا. بس الشيبس انا جايب اصلا منه كمان. جايب منه اصلا كمان واحد. هو خلص. لا ما هو ده لسه مليان. ما لحقتش اصلا اكله منه حاجة عما انت خلصت. يلا. خلص. ايه طبعا يا جماعة دلوقتي انا خسرت التحدي. خسرت التحدي والمحظوظة هي اللي كسبت وهتكسب معانا الجايزة. حظها كان حلو. شوفوا يا جماعة كسبت ايه. كسبت ما شاء الله جايزة. مش تمام. لو عايزين بقى نوصل الفيديو اقل حاجة 1000 لايك. 1000 لايك ان شاء الله. لو الفيديو ده عدى 1000 لايك هعمل لكم فيديوهات دمار انا وهي. هنعمل لكم بجد فيديوهات دمار. مع السلامة. السلام يا شباب. باي. باي.